اذا مرحبا اعزائي التلاميذ في فيديو جديد، فيديو خاص بالتمارين ديال الدروس اللي درنا بالنسبه للثالثه اعدادي تروازيام اني كوليجيال. هاد السلسله ديال التمارين خاصه بالدرس الاول ديال كيلكو ماتيريو اولا كيلكو ماتيريو اوتيليزي دون نوتر في كوتيديان، وديال الدرس الثاني ديال لي زيون و لي زاتون. متفقين؟ الوغ هذه هي السلسله غنخليها لكم تحت في الديسكريبسيون باش تقدر تتبع معايا. لا حبذا انك تحط السلسله قدامك، دير بوز الفيديو وتخدم السلسله عاد تشوف معايا التصحيح. متفقين؟ الوغ حط حداك السلسله. سي بيان. الوغ ليكزيرسيس الاول، اكزيرسيس 1 شنو قال لي؟ قال لي كومبليتي لي فراز اون يوتيليزون لي مو سويفون. اوبجي ماتيريو، اوبجي ماتيريو. حنا في الدرس قلنا بلي راه الماتيريو فابريك لوبجي ولا فورم لوبجي، يعني ماتيريو فورم لوبجي، يعني لوبجي مناش مصنوع عندي ماتيريو. متفقين؟ مزيان. الوغ قال لك ان فراغ بوتيتر فابريكي ا بارتير دي ديفيرون كذا. اذا واحد الحاجه يمكن ليها تفابريكا من بزاف د الحوايج. شنو هي؟ اذا ان اوبجي، ان اوبجي être fabriqué à partir de différents matériaux. تمرين بسيط اعزائي التلاميذ. ماتيريو خصني غير نرد البال واش ندير اس و اكس، يمكن ندير اس و اكس في البلوريال. سي بيان. لي 3 كلاس برينسيبال دي اش شنو هما اللي عندهم لي كلاس ولا لي جونر ديالهم؟ شفنا الميتو فير بلاستيك. اذا لي ماتيريو، ماتيريو utilisés au quotidien sont les verres, les plastiques et les métaux. يلا قلنا une bouteille est une bouteille شنو هي؟ objet est un objet qui peut être fabriqué à partir d'un matériau tel que le verre. Une boîte d'emballage et un boîte d'emballage. شنو هي؟ objet qui peut être fabriqué à partir de plusieurs matériaux. La dernière phrase قال لك le verre est un شنو هو؟ le verre شنو هو؟ un matériau. ولكن بلاتي نعرف ان فيغ داوي ليا واش فيغ كاس ولا فيغ الجاج. اذا هنا قال لي لو فيغ اي ان يوتيليزي بور فابريكي، اذا هنا داوي ليا على الزجاج. اذا ماتيريو utilisé pour fabriquer des objets tels que les bouteilles. مزيان. ندوزو ليكزارسيس 2. قال لي ديستينغي لي كور اوبجي اي لي ماتيريو، يعني فين هما لي كور وفين هما لي ماتيريو. ندير واحد طابلو خفيف ظريف. كولون غندير فيه لي زوبجي وكولون غندير فيه لي ماتيريو. متفقين؟ مزيان. ونشوف لا ليست اللي عاطيني. ان فيغ ما قالوش لي لو فيغ. متفقين؟ فرق ما بين ان فيغ و لو فيغ. ان فيغ كيعنيو بها اوبجي و لو كيعنيو بها ماتيريو. متفقين؟ باش نفرز بيناتهم. الوغ ان فيغ ثانيه ريغل داخله في لي زوبجي. ثالث لو فيغ. الوغ عاطيني ان فيغ اي لو فيغ. ان فيغ هو الكاس و لو فيغ هو الزجاج، يعني لو فيغ كيدويو لي على الماتيريو و ان فيغ كيدويو لي على لوبجي. حاول تحدد بيناتهم. روبيني في لي زوبجي. لين شنو هو لين؟ هو القطن او الصوف. هو الصوف. لين هو الصوف. القطن لو كوطون هو الصوف. متفقين؟ لين هو الصوف. والصوف واش ماده ولا جسم؟ ماده، ماتيريو. اذا لين. بولي ايتيلين
شفنا هادشي في الدرس. وبولي ايثيلين هو واحد النوع من لي بلاستيك، من لي ماتيريو بلاستيك. الوغ شنو هو ماتيريو بولي ايثيلين؟ انا ندير له بي او، متفقين؟ لابريفياسيون ديال فواتير داخله في لي زوبجي، فورشيت لي زوبجي، فونيتر les objets, fenêtre les objets. وعطيني PVC عفوا. PVC شنو الPVC؟ هو بوليكلورير دو فينيل. شفناه حتى هو في لي تيب ديال لي بلاستيك ولا لي ماتيريو بلاستيك دو بلاستيك. الوغ PVC اللي هو بوليكلورير دو فينيل داخل فاش؟ في الماتيريو PVC. كويفر ماتيريو من لي ميطو، الفامي ديال لي ميطو. بلاستيك ماتيريو. تري بيان. هذا تمرين بسيط اعزائي التلاميذ، هو اللي دويت عليه في الدرس، يقدر يتحط لكم في الامتحان المحلي بحال هكا، يعني خصك تجاوب على شكل طابلو. اكزرسيس 3. Parmi les métaux suivants, indiquez les 4 métaux les plus couramment utilisés et donner leur symbole. يعني اش قال لي هنا؟ قال لي نحدد من لي ميطو كاملين 4 اللي ديما كنستعملهم وديجا ذكرناهم في الدرس، ونعطي السيمبول ديالهم. الوغ لور لا، بلومب لا، نيكل لا، فيغ ا والسيمبول ديالو هو اف او. كوبالت لا، الومنيوم الومنيوم السيمبول ديالو هو ال. بلاتين لا، ليتان شويه، ميركور لا، زنك شويه، تيتان لا، كويفر symbole ديالو سي يو. و لارجون symbole ديالو l'argent symbole ديالو AG. سي بيان. الوغ هما طلبوا لينا غير 4 من لي ميطو لي بلو كورامون اوتيليزي، ونعطيو السيمبول ديالهم. لقينا لو فيغ كنستعملوه ديما، لقينا الالومنيوم كذلك كنستعملوه ديما في الديور ديالنا، الكويفر والارجون فيغ الحديد، الالومنيوم، كويفر النحاس، والارجون فضه. هادو 4 ديما كنستعملوهم. نمشيو ليكزارسيس 4. اكزارسيس 4 قال لك اون مي 3 تيب. شوف معايا لا سيري عافاك، باش ما نعاودش نرسم حيت هادشي كاين في لا سيري. قال لك اون مي 3 تيب دو بلاستيك، و بي في سي، بي اس اي بي او. 3 ديال الانواع ديال البلاستيك، بي في سي، بي اس، بي او. عرفنا بي في سي شنو هو بوليكلورير دو فينيل، بي اس هو البوليستيرين، بي او هو البولي ايثيلين. دون دو بيشير، لو بروميي كونتيان دو دوس، يعني البيشير الاول كونتيان لو دوس، والبيشير الثاني كونتيان لو صالي. متفقين؟ Le premier bécher contient l'eau douce et l'autre contient l'eau salée. C'est très bien. Alors, bécher l'ouel qui belli fih belli A se flotte, B et C coule. Qui belli A flotte, B et C coule. مزيان. واش قالوا لي؟ قالوا لي كاين لو نون سيستيماتيك دي ماتيير A B C. باش غادي نعرفوا هنايا. يعني خصني نعرف لي بروبريتي ديالهم، يعني من لي بروبريتي ديالهم خصني نعرف شكون هو اللي كول دون لو سالي يفلوت دون لو سالي، او بيان كول دون لو دوس يفلوت دون لو دوس. سي تري بيان. الوغ بي اس سي واش فلوت دون لو سالي؟ عفوا عندي بيشير 1 contient l'eau douce. Alors, on doit l'eau douce. BC flotte dans l'eau douce. C'est bien.
شنو هما اللي يعني شنو هما لي تيب اللي شفناهم حنايا؟ كانوا 4 ديال لي تيب. كانوا البي بي، كاين البي اس، كان بولي بروبيلين، كاين البي اس بوليستيرين، وكان البي في سي، وكان البي او. متفقين؟ الوغ اعزائي التلاميذ، كنا شفنا البي في سي بي اس كول. الا رجعتوا معايا للدرس، بي في سي بي اس شفناه كول دون لو دوس، والبي او البي بي فلوت دون لو دوس. الوغ ما عنديش البي بي، عندي غير البي او، وعندي بي في سي وبي اس. اذا عرفت ان في البيشير واحد عندي بي سي بي و سي. المهم عرفت الأ شنو هو، لأن الأ كي فلوت هو بي او. الوغ الأ سي دو بي او. عفوا، أ لا لو كور le nom systématique de matière A et le PE. C'est bien. Le nom systématique de matière B et le nom systématique de matière C. فوالا شفنا في البيشير الاول اللي كونتيان لو دوس باللي بي و سي كول ياك. الوغ عرفنا شنو هو ا اللي كي فلوت دون لو دوس هو البي او. بقى لي نعرف شنو هو فين هو فيهم البي وفين هو فيهم السي. غندوز البيشير الثاني، البيشير الثاني اللي فيه لو صالي. انا عارف بي في سي كول دون لو صالي، البي اس فلوت دون لو صالي. متفقين؟ عرفت ان ولا في الدرس ديالي عرفت ان بي في سي كول دون لو صالي، البي اس فلوت دون لو صالي. الوغ هنا كيبان لي هنا السي كي كول دون لو صالي، اذا السي غادي نقول بي في سي. بقى لي بي باين اللي هو البي اس بوليستيرين. متفقين؟ جيد. السؤال الثاني قال لي دو كيل ماتيير كونستيتيي لو بوشون دون بوتاي. لو بوشون دون بوتاي من اين ماتيير كتكونستيتيي ليا؟ ديجا كنت في الفيديو مني شرحت البولي بروبيلين، دوزت حدا واحد التصويره. هذيك التصويره كانوا فيها دي بوشون دو بوتاي ياك، كانوا فيها لي بوشون دي بوتاي، يعني كانوا فيها الغلاقات ديال القراعي. الوغ تماك خصني نتفكر باللي راه الغلاقات ديال القراعي حتى انا ما دوزتهمش غير هكاك، فهمتي؟ خصك تعرف كل ماده والامثله ديالها. الوغ لي بوشون دي بوتاي مصنوعه من بولي بروبيلين. شنو قال لي؟ لا ماتيير constitue le bouchon d'une bouteille et le polypropylène. Polypropylène رمز ديالو بي بي. سي بيان. فوالا قال لي quelles les deux propriétés communes entre PVC, PS et PE. شنو هي الحاجه المشتركه ما بين PVC و PS و PE؟ متفقين؟ في الدرس ما شفناش شي حاجه مشتركه ما بين، يعني نقدر نشوف شي حاجه مشتركه ما بين PVC و PS، متفقين؟ ولكن ما بين PVC و PE، ما بين PVC ولا ما بين بي اس و بي او ما نقدرش نلقاها. متفقين؟ او نقدر نلقاها غير من الشكل. الوغ ما بين بي في سي بي اس لي دو ندير شنو لي دو كول دون لو دوس. يعني من خلال التمرين نقول هادشي. بي في سي بي اس لي دو كول دون لو دوس، حيت هما اللي عندي هنايا لتحت بي سي.
مزيان. والفوق في البيشير 2 عندي الفوق عندي A و B. A سي بي او و B سي بي اس. الوغ بي او et PS les deux flottent dans l'eau salée. Voilà, انا عطيت جوج ديال البروبريتي كومون avec PVC, PC et PE. PS عفوا et PE. متفقين؟ مزيان. ندوز ليكزيرسيس خامس. ليكزيرسيس الخامس متعلق بالتمرين اولا متعلق بالدرس الثاني اللي هو الدرس ديال لي زاتوم ليزيان. فوالا قال لي كومبليتي لي فراز سويفونت. لاتوم اي كونستيتيي دون بارتي سونترال سميتها لو نوايو. تري بيان. هادي لا بروميير فراز. Le noyau chargé positivement entouré DH شنو هما دي زيليكترون. انا هاد الدرس خصك تكون فهمتيه يا عزيزي التلميذ لانني ديطاييتو مزيان باش ما يبقاش عندك فيه شي لبس. entouré des électrons chargés négativement. نتمنى شير زيتيديون انكم تكونوا ديجا خدمتوا لا سيري قبل ما تبداو معايا الفيديو باش تنتبهوا للصحيح وتشوفوا فين درتوا الاخطاء ديالكم وتستافدوا منهم ان شاء الله. الوغ هنا قال لك لي شوف الكماله ديالها تورن اوتور دو نوايو فورمون 1. فوالا شنو هما لي تور اوتور دو نوايو؟ لي زيليكترون حسب الموديل actuel formons quoi? Un nuage électronique. C'est bien. La troisième phrase. L'ion provient d'un atome qui a cédé ou reçu un ou plusieurs. Voilà. ليون خلاو لك فراغ. انت غادي تقول التعريف ديال ليون راه هو ليون qui peuvent ولا capable de céder au reçu. راه كتبتها في الدرس perdu ولا gagné un ou plusieurs électrons. ولكن داك الفراغ ديالاش؟ داك الفراغ انك تحدد واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك. متفقين؟ واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك. الوغ هنا انتبه مزيان شنو قال لي في الجمله. قال لي ليون provient d'un atome وانا عارف باللي انيو مونو اتوميك هو اللي كيتكونستيتيي ليا من ان اتوم cédé ou reçu un ou plusieurs électrons. إذا ليون mono atomique عفوا mono atomique. سي بيان. تالية غادي تكون ليون فراغ provient d'un groupement واحد المجموعة ديال لي زاتوم d'un groupement d'atomes ayant perdu ou gagné un ou plusieurs électrons. alors هنا في الجمله الاخيره قال لي واحد جروب ديال لي زاتوم يعني ماشي غير اون سول اتوم. يعني هنا كيدوي على ايون كيدير بولي اتوميك. تري بيان. بولي اتوميك. تري بيان. بصح السبوره باش ندوزو لاشياء اخرى. فوالا اعزائي التلاميذ يعني قبل ما نصحح هذا التمرين هذا نتمنى انكم فعلا درتوا في الاول بوز وخدمتوا السلسله كامله وسيرتوا هذا التمرين هذا. خصوصا التمرين خصك تكون خدمتيه قبل ما نصحو انايا باش تشوف فين غلطتي وتحاول تستدرك الامر مع حدك باقي الله في البدايه. متفقين؟ نتمنى انك تكون خدمتي هذا الاكزرسيس عزيزي التلميذ انه اكزرسيس مهم. فوالا انا خصني نعمر الطابلو. اش قال لي؟ قال لي كومبليتي لو طابلو سويفون. متفقين؟ الورقه انا غنحطها مابقاش عندي بالغرض حاليا. فوالا عندي دو كولون. كنشوف هنا دو كولون وحده ديال لاطوم وحده ديال ليون. لاطوم عطيني فيها لاطوم شنو يعني ان اتوم اللي غنخدم بهم. عطيني سي اي ديال الكويفر. عطيني اس سي لو سامبول ديال لو سوفر. وعطيني ا ال سي لو سامبول ديال الالومنيوم. وعطيني اف سي لو سامبول ديال الفليور. متفقين؟ جيد. عطيني لو نيميرو اتوميك ما عطينيش ديال كلشي بطبيعه الحال. عطيني ديال لو سوفر. سي بيان. عطيني لا شارج دي زيليكترون خصني نلقاها. عطيني لا شارج دو نوايو
ديالاش ديال لاطوم. عطيني نومبر دي زيليكترون. ملي كنقول نومبر دي زيليكترون عزيزي التلميذ راه ما كاين حداها لا او لا ناقص لا زائد. متفقين؟ ما كايناش حداها هذيك الناقص، ما كايناش حداها او. متفقين؟ كيكون نومبر عادي بحال هكا 27 بحال لو نومبر ديال لو نيميرو اتوميك حتى هو راه نومبر ما فيه لا زائد لا ناقص. متفقين؟ الوغ ملي غيقول لك نومبر دي زيليكترون ما دير لا زائد لا ناقص لا او. متفقين؟ باش ما تدوخش فيها. نومبر ملي تسمع نومبر راه عدد، نومبر عدد. متفقين؟ ماشي شارج. كندويش على لا شارج، كندوي على نومبر عدد. اذا عدد غيكون بحال هكا طبيعي، عدد صحيح طبيعي. متفقين؟ مزيان. الوغ سي اي غادي نبدا لو نيميرو اتوميك. متفقين؟ نشوف غير لا شارج ديال النوايو ديال لاطوم ديالها. شحال عاطيني 29. اذا زد ديالها شحال كيساوي 29. سي بيان. شارج دي زيليكترون ديال لاطوم، قلنا لاطوم كتكون نوتر. اذا لا شارج دي زيليكترون ايغال لا شارج نيجاتيف ديال لي زيليكترون ايغال لا شارج بوزيتيف ديال النوايو. اذا هنا غتكون عندي ناقص 29 او. سي بيان. مزيان. دابا غندوز من هاد التحول للايون. شحال عطاوني لي النومبر ديال لي زيليكترون 27. شحال كانت عندها زاد 29. يعني شحال كان عندها من الكترون. شحال لي النومبر كنسولوك هنا قال لك النومبر ديال الالكترون ديال لاطوم شحال هي 29. هي زادنات. الوغ كانت 29 ولا 27 شنو طرا هذا؟ elle a perdu 2 électrons. C'est bien. Elle a perdu 2 électrons. ولا cédé 2 électrons. يعني فقدات جوج ديال الالكترونات. سي بيان. اذا هنا شحال تكون عندي؟ تكون عندي في لا شارج دي زيليكترون ديال ليون تكون عندي ناقص 27 او. نحطوها ولينا على لا شارج ماشي نومبر. متفقين؟ ناقص 27 او. علاش؟ لان فقدات جوج ديال الالكترونات بقاو عندها غير 27 الكترون. متفقين؟ لا شارج دو نوايون قلت لا شارج دو نوايون ديال ليون بحالها بحال لا شارج دو نوايون ديال لاطوم. اذا مادام عندي لا شارج ديال نوايون ديال لاطوم غنجي نديرها في لا شارج دو نوايون ديال ليون بحال 29 زائد 29 عفوا. فوالا. سيمبول. شنو هي السيمبول ديال لاطوم؟ سي يو. كانت عندها 29 ولات عندها 27 الكترون. شحال فقدات؟ فقدات جوج. سي يو 2. اش غادي ندير بلس ولا موان؟ اذا فقدات نقصات اذا ندير بلس لان لي زيليكترون سون نيجاتيف. متعقلين هادشي كامل كاين في الدرس. مزيان. اش كيتسمى ليا؟ كاتيون. سي تري بيان. متبقاش تخلط ما بين كاتيون اني. كيتسمى ليا كاتيون. كاتيون هو ليون بوزيتيف كتكون عنده شحنه موجبه. سي بيان. بقات ليا لا شارج ديون. كيفاش غندير لا شارج ديون؟ غادي ندير هذا زائد هذا. مادام عندي هنا الناقص غتولي عندي زائد ناقص. متفقين؟ الوغ نشوف في النوايو والالكترون في لا شارج ديال النوايو ولا شارج ديال لي زيليكترون فين هو الكبير فيهم؟ لا شارج ديال النوايو. علاش؟ عطيني 29. اذا شنو هي لو سين اللي قبل منه؟ زائد. ندير زائد. متفقين؟ سوا نشوف لا شارج اللي قبل منه سوا نشوف لا شارج في السيمبول بحال بحال. متفقين؟ سي بيان. الوغ زائد وندير قلت لكم لا ديفيرونس وهي كدير الجمع ولا الطرح ولا الضرب ولا القسمه. عفوا وهي كدير الجمع ولا الضرب ولا القسمه. خصك دير الطرح لا ديفيرونس. الوغ 29 ناقص 27 هي جوج او. هاد جوج او راه هما جوج الكترونات اللي فقدهم. متفقين؟ سي بيان. باش نسهل على راسي مره غنوريكم دي زاستيس باش تبقى تسهل على راسك مابقاش تدوخ. سي بيان. هنا لو سوفر قال لك نيميرو اتوميك ديالو 16. الوغ لا شارج دي زيليكترون شحال؟ ناقص 16 او. سي بيان. شارج نوايو زائد 16 او. سي بيان. علاش؟ لان النوايو كيكون بوزيتيف الالكترون نيجاتيف. فوالا. هنا عندي ناقص جوج او. مني عندي ناقص جوج او لاحظ معايا هنا عندي زائد جوج او. قالوا لي فقط جوج الكترونات زائد جوج او. اذا ناقص جوج او شحال تكون؟ اكتسب جوج الكترونات. سي بيان. الوغ مني اكتسب جوج الكترونات شحال كانوا عنده في الالكترونات في الزاد ديالو 16. اذا شحال عنده من الكترون؟ عنده 16 واكتسب جوج شحال ولات عنده 18. سي بيان. شحال ولات عنده في شارج ديال الالكترون؟ ناقص 18 او. شحال ولات عنده في لا شارج ديال النوايو؟ زائد 16 او. سامبول غندير السامبول ديالو اس. شحال من الكترون اكتسب ولا فقد؟ جوج. اكتسب ولا فقد؟ اكتسب. اذا غندير موان. لاحظ معايا اس دو موان عطاتني في الشحنه الاجماليه ديال ليا جوج ناقص جوج او. صافي. سي بيان. نقدر من هاد ناقص جوج او نجبد السامبول. نقدر من السامبول نجبد ناقص جوج او. صافي. ها هي ناقص جوج ونزيد حداها او زائد جوج ونزيد حداها او. صافي باش نسهل على راسي.
الا كنت غلط نتبع ندير الاشاره اللي وريتكم في الدرس واللي وريتكم في الاول. نشوف الاشاره ديال العدد الكبير فيهم في لا شارج نوايو ولا شارج ديال الالكترون، نديرها هي الاولى نسبقها وندير الطرح. سي بيان. هنا عطاوني السامبول ديال ليون ولا الفورميل ديال ليون ال 3 بلس. اش قلت لك؟ ال 3 بلس سهله باش نلقى شارج ديال ليون. اش ندير؟ هنا عندي 3 بلس، نسبق بلس وندير حداها 3 ونزيد حداها او، بحال اللي درت هنا بحال اللي درت هنا. مزيان مزيان. اذا هاد زائد 3 اش كتعني ليا؟ كتعني ليا باللي راه الالكترون فقد 3 او عفوا لاطوم فقدت 3 ديال الالكترونات باش تحولات ليا ليون، فقدت 3 ديال الالكترونات. سي بيان مزيان. مني فقدت 3 ديال الالكترونات هنا خصني نكون عارف عارف كوموندي، عارف لو نيميرو اتوميك ديال الالومنيوم. اذا لو نيميرو اتوميك ديال الالومنيوم شحال هو؟ 13. درناه في الدرس مزيان. ونشوف حتى الطابلو بيريوديك يقدر يعاونني مزيان. الوغ في لا شارج ديال لي زيليكترون ديال لاطوم تكون عندي ناقص 13 او، في لا شارج ديال لي زيليكترون ديال عفوا في لا شارج ديال النوايون ديال لاطوم تكون عندي زائد 13 او. سي بيان. هنا عندي ال 3 زائد، اذا عندي ال 3 زائد زائد كتحيب لي عندي كاتيون، اذا فقد بيردو. هاد زائد تاعي كتعني ليا بيردو. الا بيردو شحال؟ 3 ديال لي زيليكترون. كانش عنده 13 شحال تولي عنده 10. كانت عنده 13 يعني زائد كتساوي 13 يعني شحال عنده النومبر ديال لي زيليكترون قبل ما يتحول ليا ليهم. ملي كان اطوم كانت عنده 13 الكترون، فقد 3 شحال ولات عنده 10. سي بيان. اذا لا شارج ديال لي زيليكترون ديال الايو غتولي هي 10 فوا او، ولا شارج ديال النوايون ديال ليون هي لا شارج ديال النوايون ديال الاطوم اللي هي زائد 13 او. سي بيان. الا درت باش نلقى لا شارج جلوبال ولا لا شارج توتال ديال ليون، الكبير فيهم هو 13 ندير الاشاره ديالو زائد ندير الطرح 13 ناقص 10 هي 3 باش نلقاها. سينون نجبدها من هنايا. سي بيان. هنا عاطيني لا شارج ديال الالكترون ديال لاطوم هي ناقص 7 او. اون جينيرال عارف لا شارج ديال الكترون ديال اي اطوم اللي هي موان زد فوا او. اذا هاد زد هذا هو هذا، اذا زد ديال الفليور هو 7. سي بيان مزيان. الوغ لا شارج ديال النوايو هي زائد 7 او. سي بيان. ديفيرونس ديالهم تعطينا زيرو غتعطينا نوتراليتي ديال لاطوم. سي بيان. هنا قالوا لي بلي النومبر ديال الالكترون مني ولا ايون ولا 8. اذا فقد ولا اكتسب ليا الكترون الى غاني ان الكترون. سي بيان. اذا لا شارج ديال لي زيليكترون ديال ليون غتولي هي ناقص 8 او. لا شارج دو نوايو ديال ليون تولي هي زائد 8 او. لا ماشي 8 او، تبع معايا وانتبه مزيان. هي نفسها ديال لا شارج دو نوايون ديال لاطوم اللي هي زائد 7 او. سي بيان. الوغ نسبق هذا باش ناخذ الفورميل. العدد الكبير ديالهم شحال عنده؟ زائد. سينون نشوف العدد الكبير، سينون نشوف واش فقد. الا ما كانش غدوخني ديك فقد ولا اكتسب نشوف العدد الكبير، نشوف واش فقد ولا اكتسب. الا كانت غدوخني نشوف العدد الكبير. متفقين؟ الوغ انا كنقول فقد يعني اش فقد؟ الكترون. ناقص مع الناقص يعني الناقص ديال الفقدان مع الناقص ديال الالكترون اش عطيني؟ زائد. كتعطيني زائد اذا فقد. متفقين؟ سينون نشوف العدد الكبير الا كانت غدوخني هاد فقد ولا اكتسب. زائد وندير الطرح ديالهم 7 او او 8 او ناقص 7 او. عفوا الكبير فيهم هو ناقص حيت اكتسب. الا اكتسب كتولي عندي زائد مع الناقص ديال الالكترون كتولي عندي ناقص. سي بيان. الوغ 8 ناقص 7 هي 1 او اللي هي او. سي بيان. باش ندير السامبول كندير اف ونهز هادي، نهز الرقم هو الاول ديال لي زيليكترون يعني نحيد او ونهز الرقم ديال لي زيليكترون نحطوه هو الاول، نحط حداه لو سين اللي تعطاتني في لا شارج جلوبال ديال ليا. متفقين؟ الوغ مادام هنا عندي واحد اكس هي اكس، اذا نخليها موان اف موان. متفقين؟ سي بيان.